وبيبدأ فيلمنا بوفد تبع شركة بيهجم عليهم عصابة وبيهددوهم يلغوا عقد الشركة اللي هيبنوها هنا بدل ما يقتلوهم. رئيس الوفد رن على سنسل صاحب الشركة وقال له الحقنا، في أشخاص هنا عاوزين يقتلونا. جري عمنا سنسل زي الرهوان، ولكن هنا بقى سبق وحش ما بيرحمش لا فار ولا سنجاب. تحسه كونغر في نفسه كده من كتر ما بيتنطط، واسم الكونغر ده قصدي الشخص ده الدكتور فيرسان. المهم علم العصابة الأدب وأنقذ الوفد منهم. وهنا بقى وصل سنسل واتفاجئ لما لقى أعز صديق ليه قايم بالواجب مكانه. سلم عليه وشكره، وفيرسان قال له أمال فين جانجا زوجتك؟ طلعت جانجا المشاغبة خضته وبعدها راحوا على البيت. وفيرسان وقف قدام صورة والد سنسل المتوفي وقال ربتني وعلمتني زي ابنك، شكرا ليك من كل قلبي. طلع بره وأم سنسل قالت له بقى كده يا واطي ما نشوفكش لمدة سنتين، مش عاوز تيجي تشوف أمك؟ أنا جيت أهو هقعد معاكي لمدة شهر وهخليكي مبسوطة طول ما أنا موجود. الأم قالت في عقلها كنت أتمنى أكون مبسوطة بس مشاكلي كتيرة جدا. فيرسان قال لها مشكلة إيه؟ أنا هحللك كل مشاكلك. قالت له إيه ده؟ أنت إزاي قرأت أفكاري؟ سنسل قال لها ده تخصصه يا أمي، بمجرد ما بيركز مع أي شخص بيقرأ أفكاره على طول. إيه مشكلتك اللي مخلياكي مش عارفة تفكري؟ الأم قالت أنا كنت عاوزة ألم شمل العيلة وسنسل يتجوز من بنت عمه، لكن لو العيلة اكتشفوا إنه اتجوز جانجا من الأساس ممكن يأذوها ويقتلوها. يا ابني أنت ما تعرفهمش، والد سنسل كان متجوزني من غير رضا أهله، وابني عمل نفس اللي عمله أبوه، وأخت أبوه يا ابني الكبيرة سيدوامي ست شرانية أنتم مش عارفينها. سنسل قال لها ما تقلقيش يا أمي، هحاول أصالحهم وأفهمهم الموضوع. أنا اتجوزت البنت اللي أنا بحبها، مش هتجوز حد غصب عني يعني. وبعدين أنا اشتريت القصر الكبير اللي في القرية هناك وهقعد هناك لحد ما ألم شمل العيلة وأصالحهم. الأم قالت له اشتريت إيه؟ بلاش يا ابني القصر ده ما اتباعش لمدة 50 سنة، وناس كتير قوي بتقول قصص خطر عنه لأن القصر مهجور ومحدش عايش فيه من زمن كبير جدا. فيرسان قال لها مش عاوزك تقلقي على سنسل، أنا مش هسمح بحاجة تحصل لهم. أنا هسافر للقرية وهروح أول حاجة لعيلة سنسل وهحاول أهديهم شوية علشان لما سنسل يروح ما يحصلش أي مشاكل. وبعد ما أخلص المهمة دي هسأل بعدها عن قصة القصر علشان سنسل يقعد فيه وهو مطمن. المهم راح فيرسان بعدها المكتبة قديمة وقرأ شوية كتب عن ماضي القرية اللي فيها القصر. وتاني يوم في بيت عيلة سنسل عريس جه اتقدم لبنت عمه، وعمتها سيدوامي رفضت العريس وقالت بنت أخويا مش هتتجوز غير ابن عمها سنسل، هو مفروض يوصل النهاردة زي ما قال، كله يجهز علشان تستقبله. وصل فيرسان في الوقت ده وافتكروه سنسل ابن أخوهم لأنهم ما شافوش سنسل من وهو طفل. حاول فيرسان يوضح لهم إنه مجرد صديق ابن أخوهم، بس ما حدش سمع له كام صاروخ اتضربوا. وفيرسان طار على الست دي وزوجها اتجنن أول ما شافها في حضنه وقال له أنت بتعمل إيه؟ دي مراتي يا عم أنت. الراجل قال في عقله معقولة مراتي تخوني معاه علشان ما بخلفش؟ فيرسان قرأ أفكاره وقال له معقولة بقالكم 8 سنين متجوزين وما خلفتوش؟ إيه ده؟ وكمان قرأت أفكاري؟ الراجل ده خطر علينا، مشي الراجل ده من بيتنا يا أخويا بسرعة. فيرسان قال له سمعتك، لو عاوز نمشي من هنا وديني القصر الكبير اللي في القرية. أنا لما وصلت كله كان خايف يجي معايا القصر، بس أنت اللي هتوديني، ولو ما وافقتيش أنت عارف أنا هعمل إيه كويس، هاخد منك مراتك. لا وعلى إيه؟ جاي معاك يا باشا، القصر أهو، ادخل لوحدك بقى. لا ادخل لوحدي، أنت جاي معايا يا حبيبي. احكي لي مين اللي عايش في القصر ده دلوقتي؟ اللي عايش في القصر ده الحارس بتاع القصر وحفيدته، بس هما مش موجودين دلوقتي. عاوز اقولك ان اخر ناس عاشوا هنا من 50 سنة وهربوا من القصر وقالوا انه في اشباح. فضل الراجل يحكي لحد ما لقى نفسه لوحده وفيرسان اختفى وبقى هيموت من الرعب. روح البيت متكهرب في وضع ثبات زي ما انتوا شايفين كده، لكن فيرسان فوقه بقلم محترم. والعمة سيدوامي طلعت هنا بقى وقالت له انت مش ابن اخويا سنسل، ابن اخويا ما جاش ليه؟ والله انت بتفهمي. حاولت افهمهم كده من الاول ان مش ابن اخوهم بس هم ما سمعوش ليا، انا صديق سنسل وجيت هنا القرية لانه هيشتري القصر الكبير. اتخضوا كلهم اول ما سمعوا انه هيشتري القصر، والعمة قالت انا مش هسمح له يشتري القصر ده لانه مش هيكون خطر عليه هو بس، هيكون خطر على بنت اخويا اللي هيتجوزها كمان. لسه فيرسان هيقول لهم انه متجوز اصلا ووصل سنسل هنا. واول ما جانجا مراته نزلت من العربية سألوه هي مين دي؟ قال لهم دي زوجتي جانجا. اتصدمت سيدوامي اول ما سمعته، وعمه قال له يعني انا رفضت كل العرسان اللي تقدموا لبنتي وفي الاخر تطلع متجوز؟ انت خذلتنا يا ابن اخويا. بصوا انا جيت هنا علشان اشوفكم واصلح الغلط اللي ما بيننا، سامحوني لو في اي خلاف، بس انا اتجوزت البنت اللي بحبها، وعموما انا اشتريت القصر الكبير وهعيش معاكم هنا لمدة شهر، واتمنى ما يبقاش في اي خلافات ونلم شمل العيلة. عمه قال له مش معنى انك ما اتجوزتش بنتي ان اسيبك تعيش في القصر المهجور ده لوحدك، احنا هنعيش معاكم في القصر. سيدوامي بصت له بنظرة خبث وقالت له ايوه هنعيش معاك، ما تستغربش، القصر ده قصص بتقول انه خطر ومش معقولة احنا هنسيبك في الخطر لوحدك. لاحظها فيرسان وعرف انها ست شرانية واكيد بتخطط لحاجة مش كويسة. المهم راحوا كلهم للقصر، والعم قال لهم ممنوع اي حد يروح للمنطقة الخلفية للقصر لانها خطر،
مفهوم؟ اللي انت عاوزه يا عمي. راحوا بعدها للمعبد، والكاهن اول ما عرف انهم عايشين في القصر اترعب جدا وبقى يترعش. جنجا قالت له هو ليه اي حد بيسمع سيرة القصر بيترعب كده؟ من حوالي 150 سنة يا بنتي عاش ملك في القصر ده اسمه فيتيان، والملك ده كان ظالم جدا وبياخد كل حاجة بالعافية. واثناء معركة شاف بنت رقاصة اسمها شاندرموكي وخلاها عشقته بالعافية، لكن هي ما كانتش موافقة لانها كانت بتحب راقص اسمه فيكرام. لكن الملك خدها بالعافية، عاشت معاه في القصر، وبعد ايام قابلت حبيبها فيكرام بره القصر. والملك لما عرف قتل حبيبها يوم الاحتفال بالصنم درجة وحرق شاندرموكي وهي حية. وبعد ايام روحها رجعت تنتقم من الملك، والملك جاب كهنة وسحرة من كل مكان وجابوا الرماد بتاع جثة شاندرموكي وعانوه في الغرفة اللي كانت عايشة فيها في القصر، وعملوا شوية تعويذ على باب الغرفة بعدها، ومن ساعتها والباب ده مقفول ما بيتفتحش. وبعد سنين مات الملك وروح شاندرموكي محبوسة لحد الآن على أمل إنها تتحرر وتنتقم من الملك اللي حرقها حية. وفي يعني بعض الأقاويل بتقول إن في غرفتها تعبان كبير بيحرسها. جنجا اندمجت جدا مع القصة، وفي الليل راحت للسلم الخلفي للقصر، وأول ما قربت من السلم ده رياح شديدة سيطرت على المكان. عينت جنجا المكان ومشيت، وتاني يوم صحي فيرسن على صوت موسيقى عالية، ولما نزل لقى حفيدة حارس القصر بتعلم الأطفال الموسيقى. زعق لها ومشي الأطفال وقال لها أنا جاي هنا علشان أرتاح يا اسمك إيه انتي؟ اسمي درجة وما تزعقليش كده. جدها قال له يا ابن حفيدتي يتيمة بس عصبية شوية ما تزعلش منها، أوعدك إنك مش هتسمع أي إزعاج تاني. سمعت جدك قال يا درجة ما اسمعش صوت موسيقى تاني، سلام. المهم في الليل جنجا راحت برضه للمنطقة الخلفية، وكان عندها حب فضول تعرف إيه الموجود هنا. ومرات عم جوزها شافتها وقالت لها بلاش يا بنتي، ما تخليش الفضول بتاعك يأذيكي وبعيد عن المكان ده، أنا نصحتك واسمع نصيحة الكبار. قابل فيرسن بعدها بنت عم سنسل اللي المفروض كان يتجوزها، وقال لها أنا عارف إنك بتحب شاب، والشاب ده جه سكن في البيت اللي جنب القصر مخصوص علشانك. انت عرفت منين؟ من مصادر الخاصة. هو عاوز يتقدم لي بس أنا خايفة أقول لأبويا. لا ما تخافيش، أنا هناديه وأقول له. بدأ ينده عليه بالفعل، وهي قالت له بلاش هتفضحني يخرب بيتك. المهم تاني يوم درجة كانت منتظرة تلاميذها علشان تديهم حصة الموسيقى، وعرفت إن فيرسن اداهم رشوة علشان ما يجوش. راحت له قالت له بقول لك إيه، أنت هتشتري كل حاجة بفلوسك؟ تقدري كده تقولي واشتريت كل آلاتك الموسيقية من جدك على فكرة. هو انت ليه بتعمل كده؟ انا الموسيقى بتجري في دمي ومش هتقدر تمنعني منها. خرجت وهي بتعيط وسمعته بيغني لها وبيعتذر لها، وقال لها على فكرة مش انت بس اللي بتحب الموسيقى، انا كمان بعشقها. بعدها جه رسالة لفيرسن انه لازم يرجع امريكا فورا علشان شغله هناك. ودع الكل وسمع في افكارهم انهم فرحانين انه ماشي. سمعتكم، انا راجع على طول ومش هطول. خرج سلم على درجة وقال لها اوعي تنسيني. وبعدها جنجا قالت لدرجة انا معايا كتب قديمة وعاوز احتفظ بيها في المنطقة الخلفية من القصر، عاوزاكي تيجي معايا. درجة قالت لها انا جدي محذرني ما اروحش لانه غرفة شاندرموكي موجودة هناك. يا بنتي دي كلها قصص خرافية، ممكن يكونوا بيقولوا كده عشان الغرفة دي فيها مجوهرات وذهب كتير جدا ومش عاوزين حد يدخلها، ولو فتحنا الغرفة دي هتعرفي ان كل اللي بقوله ده حقيقة. هو براحتك، مش عاوزة تيجي ما تجيش. لا استنى انا جاية معاكي. في الوقت ده حبيب بنت عم سنسل اتقدم لابوها، والشاب ده اسمه جونا، وحددوا معاه ميعاد الخطوبة. نرجع لجنجا اللي كسرت جنزير السلم الخلفي وطلعت فوق لحد ما وصلوا لباب غرفة شاندرموكي، لكن لقوا الباب مقفول بقفل. درجة قالت لها جدي قال لي مرة إن قلب المفتاح بتاع الغرفة مع حداد في القرية، وبما إنك صاحبة القصر دلوقتي لو طلبت من الحداد ده يصنع المفتاح هيصنعه، وأنا موافقة. صنع الحداد المفتاح بالفعل، وخدته جنجا وطلعت جري على الغرفة. وأول ما فتحتها عربية كانت هتخبط سنسل وتقتله. دخلت بخطواتها البطيئة تستكشف الغرفة، ووصلت لصورة شاندرموكي وفتحت الصندوق بتاع مجوهراتها وهدومها. وهنا بقى ظهرت أفعى كبرى ضخمة جدا اتجهت ليها، وخلاص كانت هتقرب منها، لكن درجة ندهت عليها وقالت لها تعالي بسرعة، الحداد اللي صنع المفتاح مات. تخيلي معايا كده، بس الحداد عشان صنع المفتاح مات وانا اللي استلمت المفتاح منه. انا خايفة اموت انا كمان. يا بنتي ده كان شكله راجل مريض وبيموت اساسا، ما توهميش نفسك ان شبح شاندرموكي هو اللي قتله. عرفوا بعدها كلهم ان جنجا فتحت الباب والحداد اللي صنع المفتاح مات هو كمان، وجابوا كاهن على الله حكايته يطهر البيت. وجنجا ولا كان هاممها وبتنظف غرفة شاندرموكي، والتعبان البلاستيك ده شكله عجبته النجفة. المهم طلعت جنجا خلخال وسمعت صوت اغاني جاي من بره. بصت من الشباك ولقيت اللي بيرقص خطيب بنت عم سنسل جونا، وهو بيعلم الاطفال الرقص. وهنا بقى طلعت مذكرة شاندرموكي وبدأت تقرأ قصة حياتها. وبعد شوية الكاهن وصل الغرفة وسمعوا صوت بيحذرهم يمشوا من المكان. قالوا مين اللي بيتكلم؟ أنا شاندرموكي. الباب اتفتح وخطوات بصوت خلخال سمعت في المكان كله،
والتلاتة كلهم جريوا من الخوف، وحد كان بيجري وراهم بصوت خلخال، والكل سمع صوت صريخ عالي. جريوا علشان يشوفوا في ايه، والخدامة قالت لهم انا شفت شبح كان لابس خلخال بس مش ظاهر وشه. خرج سنسل بره البيت يشوف في ايه، واغلبية الازاز بتاع القصر اتكسر كله مرة واحدة. دخل قال لهم ما تخافوش، دي مجرد صدفة، مفيش حاجة اسمها اشباح. الازاز بتاع الساعة اتكسر مع كلامه، وجانجا قالت له متأكد انها مجرد صدف برضه؟ دخلت درجة حفيدة الحارس في الوقت ده وقال لها انت كنت مختفية فين؟ انا كنت نايمة وصحيت على الاصوات. طيب كله يروح يكمل نومه يلا. رن سنسل تاني يوم على فرسان وقال له عاوزك تسيب كل شغلك وتجيلي بسرعة. وبمجرد ما قفل معاه جري على صوت جانجا اللي هدومها بتتحرق. قال لها هدومك اتحرقت ازاي؟ جانجا قالت له معرفش، بس درجة الوحيدة اللي كانت معايا في المطبخ. بصوا كلهم لدرجة وهي قالت لهم والله انا ما عملتش حاجة. وتاني يوم وصل فرسان وسنسل حكى له على كل اللي بيحصل في القصر من ساعة ما مشي. فرسان قال له يعني انت شاكك في درجة؟ هي بنت مسكينة بس برضه هنعمل احتياطاتنا منها. وفي اللحظة دي بنت عم سنسل لحظة خيال غريب بيجري وراها، صوتت وبدأت تجري، والخيال ده كان وراها لحد ما وقعت واغمى عليها. لحقها فرسان في آخر لحظة، ولما فقت سألوها هو انت ايه اللي طلعك للمنطقة الخلفية؟ قالت لهم كنت بدور على جانجا، ودرجة قالت لي انها في المنطقة الخلفية. جانجا دخلت قالت لهم بس درجة عارفة اني كنت باخد شاور. استغرب فرسان وقال من ساعة ما جانجا فتحت باب غرفة شاندرموكي وبدأت المشاكل تحصل. اوعدك يا سنسل ان احل المشكلة دي في اقرب وقت. المهم قعد فرسان سهران طول الليل وسمع صوت خلخال، مشي في اتجاه الصوت لحد ما طلع لغرفة شاندرموكي. واول ما خبط على باب الغرفة الصوت سكت وحد طلع جري هو كمان يلف في المكان علشان يشوف مين، بس الشخص ده كان اختفى. وتاني يوم قابل جانجا وقال لها خديني لغرفة شاندرموكي فرجيني عليها. طلع له الغرفة وجانجا شرحت له كل حاجة بالتفصيل، ووريت له كمان محتويات صندوق مجوهرات شاندرموكي. واستغربت لما لقيت فردة خلخال واحدة والتانية كانت مختفية. فرسان قال لها الخلخال ده تقليد اكيد مش بتاع شاندرموكي. زعقت له جانجا وقالت له انت مش عارف حاجة، ده الخلخال الاصلي. قال لها خلاص اهدي انت متعصبة ليه؟ مصدقك. المهم تاني يوم الخدامة كانت بتعمل قهوة لسنسل، وعمته سدوام العقربة دخلت قالت لها سيبيلي القهوة انا هعملها، وطلعت ازازة سم كبته في القهوة وندهت على درجة تاخد القهوة علشان تقدمها له. لاحظ فرسان بالصدفة ازازة السم وجري على سنسل كأنه سوبرمان في نفسه، ولحق منه كوباية القهوة قبل ما يشربها، وقال للكل القهوة دي مسمومة، مين اللي عاملها؟ كلهم قالوا درجة، ودرجة قالت لهم والله انا معرفش حاجة، العمة سدوامي هي اللي طلبت مني اديله القهوة. المهم اتهموا درجة كالعادة، وفرسان قال لهم كل حاجة هتبان مع الوقت. طلب سنسل بعدها كاهن كبير اسمه فاشوناس، واول ما دخل البيت قال لهم في روح شريرة ولازم افضل في البيت ده 7 ايام، ومش هشرب ولا هاكل من البيت ده طول ال7 ايام اللي انا قاعد فيهم. وتاني يوم درجة وهي بتمسح ما خدتش بالها من حوض السمك اللي تحته بالظبط سنسل، ومن غير ما تقصد وقعته وسرفا لحقوا كالعادة. والمرة دي فرسان ما عداش لدرجة وقال لها بصي التهم لابساكي. خد درجة وشاف في غرفتها فردة الخلخال الناقصة. قال لها هو ايه اللي جاب الخلخال ده هنا؟ انا لقيته وانا بروق وجبته هنا، ما اعرفش حاجة عنه والله. حبسها فرسان وقال لجدها حفيدتك تعبانة وانا هعالجها، مش عاوز حد يقرب من غرفتها طول ما انا موجود هنا. خرج وقال للعمة سدوامي قبل ما يمشي ابقي اعملي القهوة كويس بعد كده، ها انت اكيد فهماني. وفي الليل خد فردة الخلخال الناقصة ووراها لجانجا، اللي اول ما شافتها اتعصبت وخدتها منه وجريت، وهو بقى مستغرب هي ليه عملت كده. وفي نص الليل سمع نفس صوت الخلخال والاغنية اللي بتشتغل، وطلع للغرفة، والمرة دي اتقمص شخصية الملك اللي حرق شاندرموكي ولبس جزمته ومسك عكازه، وصوت جوه الغرفة قال له انت مين؟ انا الملك فيتيان. هو انت؟ افتح الباب يا كلب. انت عاوزة ايه يا شاندرموكي؟ عاوزاك انت بس علشان اقتلك. طيب ما تطلع تقتليني، منتظرة ايه؟ مش هقتلك النهاردة، هحرقك في نفس اليوم اللي حرقتني فيه، يوم الاحتفال بالصنم درجة. انتظر موتك في اليوم ده. في اللحظة دي الكاهن فاشوناس كان بيعمل طقوس، والطقوس دي اتفسدت بسبب اللي عمله فرسان. ولما نزل الكاهن قال له انت ايه اللي انت عملته ده؟ انا كنت خلاص اسيطر على روح شاندرموكي، انا اللي انا عملته ده صح وهتعرف بعدين. عدت الايام ويوم خطوبة بنت عم سنسل على جون الراقص، جانجا اختفت من المكان. خرج فرسان علشان يدور عليها، والحارس بتاع العمة سدوامي هجم عليه علشان يقتله لان العمة قايله له يعمل كده، بس فرسان ما سكتش وعلمه الادب. بعد ما ضربه سمع صوت جانجا وهي بتصرخ، وجري على الصوت لقاها ماسكه جنة وزي ما نقول كده بتتحرش بيه. وسنسل قال لجنة كنت بتتحرش بمراتي يا حيوان، واحنا اللي كنا فاكرينك محترم. جنة قال له انا ما عملتش حاجه، هي اللي كانت ماسكاني. نيموها. فرسان قال لسنسل جنة فعلا ما عملش حاجه، جانجا اللي اتهجمت عليه. دخلت سدوامي سخنت الامور وقالت له صاحبك فرسان بيتكلم في شرف مراتك وساكت، اطرده بره البيت.
سنسل ما صدق وقال له اطلع بره وما تورينيش وشك تاني، وكلهم اجمعوا على طرده. لكن هنا بقى الكاهن فاشوناس اتدخل وقال لهم لو فيرسان خرج بره البيت ده هتواجهوا مشكله كبيره، ده اكتر انسان خايف عليكم. هو انت تعرف انه هيضحي بحياته علشان ينقذ مراتك يا سنسل؟ انا قابلت فيرسان في اليوم اللي بوظ في الطقوس بتاعتي، يوم ما كنت هطرد شبح شندرموكي. احكي لهم على كل حاجه حكيتها لي يا فيرسان. بصوا، الشخص اللي ورا كل المشاكل اللي بتحصل هنا هي جانجا، لان روح شندرموكي لابساها. انا حبست درجة لان جانجا اي حاجه بتعملها كانت بتتهمها في درجة. المهم فضلت اراقبها وعرفت انها كل يوم في نص الليل بتطلع ترقص على اغنيه شندرموكي نفسها كانت بتحبها. وليه بترقص على الاغنيه دي؟ هقول لكم. بتجذب انتباه جنة خطيب بنت عمك، لان حبيب شندرموكي الراقص كان عايش في نفس بيت جنة. والمشكله بقى ان جنة هو كمان بيرقص، وروح شندرموكي فاكره حبيبها. المهم انا اتقمصت شخصيه الملك، ولما سالتها عاوزه ايه قالت لي عاوزه احرقك زي ما حرقتني يوم الاحتفال بالصنم. واليوم ده هي منتظره علشان تحرقك انت يا سنسل لانك زوج جانجا. بس انا عامل احتياطاتي ومش هسمح بده يحصل. انا عاوزك يا سنسل تستفزها يوم الاحتفال بالصنم علشان روح شندرموكي تحضر، والكاهن فاشوناس في اليوم ده هيكون محضر الطقوس بتاعته. ودورنا احنا بقى في الخطه دي كلها هنخلي شبح شندرموكي ينال الغرض بتاعه وتشوف الملك وهو بيتحرق زي ما هي عايزه. وبالفعل عدى يومين ويوم الاحتفال استفزها فعلا لحد ما حضرت روح شندرموكي واتكلمت على لسان جانجا وتوعدته بالقتل واغمى عليها. دخل فيرسان في الوقت ده لبسها الخلخال وخرجوا كلهم يراقبوها. وبعد ساعة عدت خرجت وطلعت للغرفة وبدأت رقص زي المجنونة. والكاهن فاشوناس في اللحظة دي بدأ يحضر الطقوس بتاعته. فيرسان قال لجنة يلا جه دورك في الخطة، انت اللي هتجرها لمكان الطقوس برقصك. دخلها جنة رقص معاها وشندرموكي افتكرته حبيبها، وافتكرت اليوم اللي الملك فيتيان قطع فيه دماغ حبيبها وحرقها. فاقت من ذاكرتها وفيرسان اتقمص دور الملك ومشي في اتجاهها وعمل لها الصوت المستفز بتاع الملك اللي كان معتاد يعمله. سحبوها في مكان الطقوس والكاهن قال لها انت عاوزه ايه؟ عاوزه احرقه زي ما حرقني؟ امسك النار اهي احرقيه يلا. رمت النار على الماده المشتعله والنار اتجهت لفيرسان، واول ما قربت منه حدفوا حاجه على عين جانجا علشان ما تشوفش. وسنسل فتح باب خرج منه تمثال شبيه للملك، ولعوا فيه النار لحد ما ساح. وشندرموكي شافت التمثال وهو بيولع لحد ما نارها بردت وقالت خلاص انا كده انتقمت. وهنا بقى روح الست شندرموكي خرجت من جسم جانجا. انما قصه عبره بصحيح، لا بصحيح يعني وربنا. المهم كل حاجه رجعت لطبيعتها والعيله شاملها اتلم وبقوا حبايب جدا. وفيرسان حب درجة ودرجة حبته، وبكده يكون وصلنا لنهايه فيلمنا. احب اقول لكم بقى انتظرونا في الجزء الثاني، ولو عجبكم الفيلم متنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس علشان توصلكم كل افلامنا. وبس كده، السلام عليكم.